قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجما ربي قافته كنونجي اهدروا المنبر أبو خطة قرى منبرا نونجي قال فهدرنا ندف نجي منبرا جلا فلما ارتقى درجة الأولى فلما ارتقى درجات دراجي زي قرتي درجان مسجد وني منبر الرسول ميغب درجات صديقة بجي خوا درجات صديقة بسنان درجات صديق درجات دراجي زي ميلا خايه قال آمين جي درجة لما دار ركزي ميلا خايس آمين جي درجة صدف فارت تكزي والبيس آمين جي حي جان قارته فلما ارتقى درجة قال صلى الله عليه وسلم آمين فلما ارتقى درجة الثانية قال آمين فلما ارتقى درجة الثالثة قال آمين فلما نزل قلنا يا رسول الله ويتشرى قبوه قلنا وانجن يا رسول الله لقد سمينا منك اليوم شيئا ما كنا نسمع الروان تكسر دقين مالسا جين درجات درار رجزي ميلا خيسي آمين جد لما فار رجزي والبات آمين جد صدف فار رجزي ميلا خيسي آمين جد مالي دبين سنجا قال جنان قال وان جدوب رسول الله صلوات ربي السلام عليه إن جبريل عرض لي بر جبريل ندو في وان ننجي فقال وان جي بعدا فقات من أدرك رمضان ولم يغفر له أي بعدا فقات جهنم كيس بعدا في النار إبدا خيس فقوته إقابل ليسو رحمة ربي را فقاته من أدرك رمضان باتين رمضان تدفته باتين صومنا سنته صلاة صومن تراوين دابن باتي تنخيس منكر دلقو بادي تنخيس بدي دلقو خباتي تنتفيد ميغرتي أرارم ربي سا ربي نرارمينيف صومنا قرآن قرأ تراوي دابته من قام لالت من قام رمضان إيمانا واحتسابا الجنة نباتي رمضان خيس إيمانا واحتسابا إيمانا بالله واحتسابا على الله غفر له ما تقدم من ذنبه نمني تراوي قرتين أبت من سام رمضان إيمانا واحتسابا لا هنجروا قاد لك أنا أرمني في هنجروا نسومنا كيس هنجروا هنسومنا تنجروا بدي برا كيس جرا تناف نما قرتي باتي رمضان تسينته جهنم كيس فقاتي رامة ربي را فقاتي جهنم سينة بدا سينة نمني باتي رمضان تسينته فلم يغفر له قل آمين فقلت آمين قل آمين جاي خابارو اينيو جبريل خامين جو اينيو رسول صلوات ربي السلام عليه فلما رقيت الثانية لما فرويتان البه قال بعد من ذكرت عنده فقات يخون اللين جهنم كيس فقات يخون اللين نما أتي مكان كبيرت دوامي صلوات سرت بوسين مكان رسول صلوات ربي السلام عليه مكان إرجما ربي دوامي خصلوات بوسين سرت جهنم كيس فقات يخون اللين لما جي فقل آمين فقلت آمين ولهذا تناف مجلست ويتا حديث نكرام ويتا قرتي قال صلى الله عليه وسلم إذا جان صلوات بوسون تركاما ماتا نما يرد تركاما واجبة حديث غلط الفتني وري خراخنا ديم ابن حجر العسقلاني وشيخ محمد ولو وإمام الألباني وإمام الشافعي ادوا لما ينقرته واجبة تركاما يعني مكان رسولا سبرت دوامي قرته صلوات بوسون واجب جهنم كيس ربي سافا قيسو نما مقام رسول صلوات ربي السلام عليه برد دوامي صلوات الرتم بوفني أبا صدفة نما قرتي هذا أبان برد اللومني أبان يخاهاتي برد اللومته
أبا خنا خن تجاجل خابان تجاجل سيقول أبان تطرق دلومي هاتي تطرات دلومتي سببا إسانيت إسان تجاجلون جنة إنسان